والله اخوي هاي التعب، الحياة ما ادري شلونها، ما ادري تشوف. اي والله، اي. والله تعبنا يا اخوي. تعرف انت بعد حتى الشباب عطاله بطاله. اي والله، شو تسوي؟ تقول لي شو تسوي؟ والجو. والله كريم يصير سوالي. الله يساعدكم انتم على الشارع. لك لك ايه، شوف هاي الوجه يا الله، HD 3D. من هذا النوع من تدور؟ ها؟ اخوي السيارة قامت عتت، انا اسف. خير، ايش بيها؟ يعني خذ لك تاكسي منها، توكل تقريبا. لا ما ابي سيارتك، انا متفق وياك الحيور تنزلني هنا، انا ايش ما ابي سيارتك؟ ها؟ ايش ما ابي سيارتك؟ بطل هاي سوالفكم مال التاكسيات. شوف اخوي السيارة تعتت، توكل على الله يخليك. يابا ما ايش ما ابي صافي. يابا تريد تنزلني؟ تريد تنزلني انزل انزل. اخوي توكل على الله، هي 2000 دينار اعطيك اياها اني، اذا ما عندك انا اعطيك. طبعا والله انا من ساعتي انا ما فهمت، انت شكلك انتم ما عندكم غير هاي الزبون. توكل على الله، يلا يلا هسه انت عليه شنو؟ مشتريني؟ انا انتقي انه الشخص اللي اصعد وياك. يلا انتقي، مو ايه تريد تخطب مرة انت؟ لك يا عيني. شو احس ضايجه؟ انت طالبه؟ اكيد طالبه، على شنو؟ تقول لي على شنو؟ زين اذا تردين خذي رقمي عادي اخذكم خط. ترى لا عبالي كان السايبه وهاي السوالف، يعني السايبه اصلا طالعه غير بيها جو، ترى مو غير شيء. استغفر الله استغفر الله يا ربي. لان السايبه سيارة صغيرة، وانا بحياتي ما سايق سيارة صغيرة، تعرفين من جيك صرفه ما فوق شركاتنا وكذا. شو ضايجه شكو؟ انت حبك شو قلتي؟ قبلتي ولا ما قبلتي؟ يا عمي بدي حبك شو قلتي؟ قلتي ولا ما قافلة، شلون اجيبها من الطريق؟ مبين عليك ما تحبين هاي الاغاني. عادي ما عندي مشكلة، شو تحبين اشغل لك. زين اذا تضايجي هسه شنو رايك لو نروح نفرفر؟ ما عندي مشكلة، انا طالع اتونس. اي ماني ما عندي شغل وعمل اقعد افرفر. زين انطيني رقم تليفونك على مود اوصلك وارجعك، ما عندي شيء وبلاش. ها تراني ما احترم الفلوس، اخر شيء الفلوس عندي. شو تقولين؟ ها؟ اقول لك ترى انت هواي زودتها، نزلني هنا لا خابر اهلي والله. نزلني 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 نزلني. تردين تنزلين مو؟ اول شيء مبين ما وراه فايده. شو نزلي؟ نزلي تصدقي توخين. ما اسوي شيء، اسوي اني. خلصت حكي كله، بس احكي والغي. يلا.